السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتبعوا معايا هذه السلسله ديال الاكل اللي فيه السكر الطبيعي. اليوم ارتئيت ندير لكم واحد القريشلات اللي كيجيو هكايا بغيوشي، كيجيو خفاف ومهوين نتوما كما كتشوفوا، غير بدقيق القمح بوحدهم، ما فيهم لا فورس لا حتى شي حاجه. كيف ما نقدروا نتناولوهم بوحدهم في الفطور ولا في الكوتي بوحدهم، او مع عسل الزبيب او عسل التمر. كيبقى هادي لك اليوم حلاوتهم الصراحه هي هذيك مقاده. اللي بغى يزيد شويه يزيد هاد يحليهم بهاد السكر، هاد العسل اللي هو صايبنا في القناه طبعا. وكنتمنى هاد السلسله تنول الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم معايا بخصوص هاد الوصفات، وكنتمنى تطبقوهم وينجحوا معكم، واكيد غادي ينجحوا معكم، لان ما تنوريكمش انا شي حاجه اللي هكا عبثا. كنجربها وكنعاودها، كنكون فايته دايرها بزاف ديال المرات، وكنحاول نبارطاجيها معكم باش كلشي يستافد وتعم الفائده للجميع. شكرا لكم، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. المقادير ديال القريشلات ديالنا البلديين كتسالي: عندنا نص كيلو ديال دقيق القمح اللي مصايب في الدار، طبعا ماشي الفينو، كنكونوا طاحنينه على يدينا وحيدنا منه النخاله، كيبقى على هذا الشكل هذا. عندي نص كيلو منه. عندي واحد المعلقه صغيره ديال الخميره حبيبات ديال العجينه، معلقه ديال السمسم ديال النافع اللي هو الشمر، 2 معالق ديال الجنجلان محمرين، المعلقه ديال الملحه، وعندي 2 معالق ديال عسل الزبيب اللي كنت قدمت لكم في الاسبوع الفايت، 2 بيضات بلديين، واحد 2 معالق ديال الزبده بلديه حتى هي، واحد الكاس معامر ديال الزيت البلديه تكون حلوه ما تكونش حاره، وخل التفاح من الافضل، ما كانش ديروا الخل العادي، والسكر حتى هو كنت قدمت لكم في القناه، السكر ديال التمر، وماء دافي للعجن. اول حاجه غادي نبدا بالطحين، واخا انا مغربله غادي نزيد ثاني ليطمئن قلبي. ندير واحد الحفيره هنا الوسط، غادي ناخذ الخميره نخلطها. دائما هذه ما نديروهاش مباشره مع السوائل لان بحال كتقتلها. واحد شويه ديال الملح، القياس اللي يملح، نحاول ما نديرهاش مالحه بزاف. كما قلت لكم السكر ديال التمر ندير واحد 3 ديال المعالق. نتوما كيف شفتوا بقى زوين، يعني مده هذه وباقي عندي كنستعملو الحلويات، باقي نديرو بزاف ديال الحلويات فيه. معلقه ديال الشمر، 2 معالق ديال السمسم، الزيت كما قلت لكم حلو. واللي ما تيحبش يدير زيت الروميه، انا درت كلشي صحي، هذا درت كلشي يعني بلدي. غناخذ 2 معلقات ديال العسل ديال الزبيب، هادو كيعاونوا في اللون، غيتحمروا لنا دغيا، وفي الرطوبيه غيبقاو رطبين واحد المده. نزيد واحد شويه. والبيض اللي عنده البلدي يدير، اللي ما عندوش ما يديروش. غادي ناخذ واحد الصفر غنخليه باش ندهن به، وهادو غادي ندير واحد المعلقه ديال الخل صافي، وغادي نعجن عادي كأننا كنعجن العجينه. اللي بغى يستعمل العجانه ماشي مشكله، ماشي شي حاجه اللي غتسمح لنا. صافي غادي نعجنها وندلكها ونخليها تخمر. بعد ما دلكتها غادي نديرها في واحد البول هكا، وغنغطيها ونخليها تخمر ونتلاقى بكم ان شاء الله. دازت واحد المده، خمرات لينا العجينه ديالنا كما كتشوفوا. دابا على حسب ملي تيكون الحال سخون دغيا كتخمر، كان الحال بارد كتاخذ شويه ديال الوقت.
غنعاود نهبطها في الكسريه. هنا كيجي الدور ديال الزبده تكون درجه حراره المطبخ. كانت زبده بلديه، المهم خصها تكون من اصل حيواني. وغادي نخدموها مزيان باش تجينا بغيوشي. ما غاديش نزيد هاد الكميه، راه جاتني بركه. زدت واحد شويه، تقريبا معلقه كبيره. كنبقاو ندلكوها حتى ديك الزبده كلها كتختفى، ما كتبقاش باينه، كتدخل وسط العجينه وكتدلك لينا العجينه مزيان مع انها شبعانه خميره. هنا بدات كتبان لنا كمورقه. شتيها ومشتي ولات كتبان مورقه. صافي دابا غادي نشكلوها. ملي دلكتها شوف القوام ديالها تتكون رطبه. كنكون فرشت واحد الورق ديال الطبخ في الطاوه ديال الفران وغادي نشكلها. كنديرهم على الحجم اللي بغينا، يا متوسطين يا كبار على حسب الرغبه ديالنا. بلا ما كنديرو يدينا لا فيهم لا زيت لا حتى حاجه. اللي بغى كميه كبيره يذوب المقادير، يدير كيلو ديال الدقيق ويذوب داك المقادير كامله بوا دو، تعطي كميه اكبر. غادي نكرسهم بواحد شويه، ولا بغيناهم يبقاو منفوخين نخليهم هكذا. انا كنفضل نكرسهم واحد شويه. صافي غنبدا ندهنو بالبيض. دائما ندهنوهم ومن بعد باقي ما خمروش، لان الا خمروا قصناهم غادي نهبطوا ديك الخميره، وحنايا محتاجين ديك الخميره هي تعطيهم داك الانتفاخ. ملي كملت لهم الدهن ديال البيض غندردر واحد شويه ديال الجنجبال. هذا ما تيكونش محمر، داك اللي درناه في وسط العجينه تيكون محمر، مي هذا غادي يتحمر مع الطياب. انا غندير جوج اشكال، غندير بالجنجلان وغندير بالبافو. تيبقى اختياري الحبوب او الزريعه ديال الكتان، او يعني بزاف ديال الحبوب، الجنجل الابيض. كتبقى مساله اختيارات فقط. هاد الحبوب كلهم زوينين للصحه مفيدين بزاف. صافي وهكا كنكون كملت التشكيل ديال القريشلات ديالي. غنخشيهم دابا في الفران يكون طافي، لان ما يمكنناش نغطيوهم. غنخشيهم في الفران حتى كيخمروا ونشعلوا عليهم ان شاء الله ونطيبوهم على درجه متوسطه. هما القريشلات ديالنا بعد ما طابوا كيجيو بهذا الشكل هذا، كيجيو زويونين وصحيين. وما تنساوش تفرجوا في الفيديوهات السابقه وتسناو الفيديوهات الجداد ان شاء الله القادمين. وشكرا لكم.